التنمر اللي كتبوا عليا ولا شي حاجه. هاد الناس هادو كناشد صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصر الرياضي الاول، وكناشد الحموشي، وكناشد القضاء المغربي باش ياخذ الحق في هاد الناس هادو، لان انا مواطن مغربي وكنهز الرياض المغرب في اي ماشي مشكل في السن ولا شي حاجه، مشكل في القلب واش انت وطني ولا ماشي وطني. الحمد لله، مفاجاة جاتني، اتصل بيا الدكتور من دبي وقال لي غنحجز لك الطيارة انت والابن ديالك اذا بغيتي تجي تكمل معايا. وكنشكر عاود تا هو دكتور مغربي تا هو اتصل بيا على المباشر ان شاء الله. وكاين بعض الاخوان اتصلوا بيا حتى هما من اسبانيا باغيين حتى هما مساكن يتعاونوا معايا باش يقدوا لي يعني الفم ديالي، كنشكرهم حتى هما عز الدين راه كيسكنوا في خيرونا. وتحية للجامعة المغربية اللي يعني وقفت معايا وقفت ضد هاد الناس هادو اللي تنمروا عليا، وانا مغربي قح عن اب وجد، لان الاب ديالي كان عسكري.